أهلا بكم متابعينا الكرام، هذا عنوان الخبر. الفنانين المغاربة ينظمون أكبر قافلة تضامنية وغير مسبوقة اليوم مع الضحايا المغاربة، وهذه التفاصيل. قبل ما نبداو ما تنساش دير j'aime واشتراك باش تكون انت الاول اللي كيتوصل بالاخبار المغربية دائما. لم تتركهم تلك المشاهد أن يقفوا مكتوفي الأيدي، بل سارعوا للانخراط في تلك الحملة المتعلقة بإعانة الأسر المتضررة من الزلزال. فنانون مغاربة اختاروا الأخذ بيد سابقيهم وإيصال المساعدة إلى تلك الأماكن البعيدة فوق الجبال. الفكرة بدات غير في الأول، أنا الأخت ديالي جلسنا من نهار نديروا شي حاجة، يعني لما كتفكر دير الخير سبحان الله ما كتعرفش منين كيجي الخير. فتوكلنا على الله وبدينا درنا واحد story، فتبارك الله بدا كينضم لينا واحد العدد كبير ديال الناس ديال الاصدقاء، فشكرا لهم كلهم الناس اللي ساهموا معنا وساندونا في هذه القافلة الانسانية المميزة. Alors بالنسبة لهاد المساعدات اللي كنشوفوا هنايا، هادو غيمشيو دابا une partie، كاينه une partie هنا غتمشي لجبل توبقال. كنتسناو الناس اللي غيجيو دابا، راه حيت بعيد شوية من هنا. دابا حنا فتحنا الناوت كيف ما عارف، كاينه واحد 2 heures de route ولا 3 heures، كنتسناو على ما وصلوا شي ناس اللي غنعطيهم هادشي باش يوصل للناس اللي متضررين بزاف، حيت تما الجبال راك عارف et tout، باش توصل كاينه صعوبة. Alors حنا بحال قلتي قسمنا الطريق، حنا كنتسناوهم يجيو نعطيهم une partie، وباقي تبارك الله الخير غادي نقسموا على مناطق اخرى. حنا غنشوفوا الناس اللي vraiment ما وصلوا والو. صعوبة الطريق ترك طابورا من الشاحنات تنتظر على الحافة أملا في وصول الأمانة لأصحابها. حملة انخرط فيها المواطنون، فنانون كانوا أو من أي ميدان آخر. الطريقة ديال التوزيع جبنا 3 ديال الشاحنات محملة بالأغطية وبالمواد الغذائية وبالقطنيات، وحنايا عملنا واحد التجربة، مشينا واحد البلاصة سميتها غير تيليوين ولا ما عرفت، واحد البلاصة اللي جبرنا ما قدرناش نديو، حنا كنا نصوروا عليها وعنديوها بيدنا، نظرا لصعوبه التضاريس ونظرا لصعوبه الجبال والاحجار اللي كطيح ما قدرناش. قررنا نجيبوا الناس ثقة هما في الجمعية هنايا معنا في البلاصة هذه، غيتكلفوا بواحد 6 دواور ولا 7 دواور يفرقوا لهم هذه المعونة هذه. كنتكلف بواحد الامانة قلدني بها السيد وقلدوني بها المحسنين الله يجازيكم بخير، باش نديها نوصلها لدوك الدواور اللي باقي ما وصلتهمش الطريق، لان الله يجازيكم بخير راه كتجيو المعاونه، الشعب المغربي كامل كيعطي المعاونه وكتوصل لبعض المناطق، راه لا اله الا الله محمد رسول الله، راه كتفرق بطريقة عشوائية. لهذا انا اعاهد الله سبحانه وتعالى، اعاهدكم، اعاهد هذا الرجل هذا اللي كلفني باش نوصلها لدوك الناس، نقطة النظام اللي غتفرق فيها على حقها وطريقها. أسبوع مر على الزلزال، الحماس في المساعدة ظل في نفس المستوى، والقادم إيجاد حلول بديلة لتلك المنازل المهدمة.